السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى ايضا تكونوا افونسيتو شويه في البريباراسيون ديالكم لي زيكزامان، ما بقى لكم والو. Alors pour aujourd'hui inchallah غنشوفوا le deuxième courant littéraire de 18e siècle اللي هو le naturalisme. غادي نعاود لكم بحال شي قصه غير باش نفهموا اكثر، وكل واحد غادي تكون عنده طريقته باش يعبر على الافكار ديالو. موفمون ليتيرير كنديروا ليه لا ديفينيسيون، كنديروا ليه لو كونتكست هيستوريك، كنديروا لي كاركتيرستيك ou bien لي برينسيپ، وفينالمون هذوك لي زوتور المشهورين. يعني اي كورون ليتيرير بغيتي تدوي عليه، هاد 4 النقط هادو خاصهم يكونوا مهم بطبيعه الحال بارابور لا كيسيون اللي غادي تكون طرحت عليكم. يعني راه ممكن تكون مقارنه ما بين هاد الموفمون وهاد الموفمون، ممكن يكون غير واحد. الوغ نتايا تكون ما امكن عارف هاد لي ديتاي ديال شاك موفمون، لانه كل موفمون عنده هاد لي كاركتيرستيك وهاد النقط هادو ولا هاد لو بلان هذا اللي خاصك تمشي. Alors, qu'est-ce que ça veut dire le réalisme? Le réalisme est un mouvement littéraire de la seconde moitié du 19e siècle qui vise à représenter la société de façon la plus fidèle possible. يعني أنه le réalisme هو واحد التيار أدبي اللي كان في الفترة الثانية من القرن الثامن عشر، واللي المهمة الأساسية ديالو هو أنه كيبريزونتي لنا ولا كيقدم لنا الواقع أكثر صدقا، بطريقة اللي تكون أكثر صدق، وأنه كتبين الحقائق اللي كيعيشوها الناس في هذيك الفتره بلا شبهات بلا كذوب، كلشي واضح. ماشي مثلا بحال الرومانتيزم ما كيوصفش داكشي اللي واقع اكزاكتومون، الناس كيستعملوا ليماجيناسيون شي حاجه ميستير، ولكن في لو رياليزم ما كاينش الخيال، كاينه لا رياليتي. الوغ لو رياليزم سي كونستروي اون اوبوزيسيون دي زيديو رومانتيك. يعني هاد التيار هذا جا لينا تقريبا ضد الافكار اللي كانوا جاو في لو رومانتيزم، وحتى لا فاسون ديكرير حتى هي مختلفه، لي كاركتيرستيك حتى هما مختلفين. يعني راه لي بوسيبل انه مثلا يتعطانا لو رومانتيزم و لو رياليزم ونحاولوا نديروا اون كومباريزون بيناتهم. الوغ لو رومانتيزم غالبا ما كيستمد الافكار ديالو من شي حاجه خياليه، من شي حاجه سور ناتوريل، كيعتمد على لي سنتيمون اي لا سنسيبيليتي. ولكن pour le réalisme c'est le contraire، نو عندنا لا فيريتي لوبجيكتيفيتي و لا رياليتي باكثر طريقه ممكنه وقدر المستطاع. Alors pour le contexte historique du réalisme, on a deux choses à savoir. Le contexte كيف ما قلت لكم عندنا جوج ديال الحوايج. الاولى سي l'échec de la révolution de 1848. الناس داروا واحد الثوره في سنه 1848 لانه هاد الثوره هذه كانت وعدات بانه غتحقق بزاف ديال لي زيديو رومانتيك، بحال مثلا لو سوفراج يونيفرسيل، l'abolition de la peine de mort et de l'esclavage, l'école gratuite, la liberté de la presse. يعني بزاف وعدهم بزاف ديال الحوايج اللي منهم انه كلشي عنده الحق يصوت، ليكول كلشي ممكن يقرا، ولا هذيك لابوليسيون دو لا بين دو مور يحبسوا ما يكونش الاعدام. بزاف لو بروغرام بوليتيك كان شارجي بليسبوار، ولكن مالوغوزمون هادشي كله ما كانش عنده نتيجه، كان ان اشيك ديال هاد ليسبوار هذا. سورتو مني ولا نابليون بونابرت فينالمون الو بريزيدون في 1848، ومن بعد في 1851 دار ان كو ديتا ولا امبراطور، وهو كان عنده واحد النظام سياسي اللي صعيب بزاف، الي اوتوريتير. الثاني حاجه اللي خاصنا نعرفو في لو كونتكست هو لو بروغري تكنيك. لو 18e سيكل سي لو سيكل دو لا ريفوليسيون اندستريال. يعني كانت عندنا واحد الثوره صناعيه متطوره جدا، كانت عندنا لا ماشين ا فابور، لي شومان دو فير، لاندستري دو تكستيل. يعني بزاف ديال الصناعات ضروري لينا في هذاك الوقت اللي سهلات العمل وسهلات بزاف ديال الحوايج. لكن الاشكال هو ان هذا التطور الصناعي ما كانش كيمشي موازي مع التطور الاجتماعي. يعني كان واحد التطور صناعي ولكن اجتماعيا مع الناس
كان العكس ديال التطور الصناعي. هذه دون بار دون اوتر بار كانت عندنا لو كابيتاليزم كانت كتشجع علينا هذوك لي فالور دو لا بورجوازي اي دو لارجون. alors on assiste à la montée en puissance d'une bourgeoisie d'argent. الحاجه الثانيه هي هذيك الطبقه البروليتاريه اسونتي لي انيغاليتي سوسيال، يعني ولاو كيحسوا بدوك الفروق الاجتماعيه اللي كاينه ما بينهم وما بين لي بورجوا. الوغ هادو جوج ديال الحوايج اللي خاصنا نعرفوهم في لو كونتكست هيستوريك، لا ريفولوسيون de 1848 et la révolution industrielle. بالنسبه les principes du réalisme, on a trois choses à savoir. الحاجه الاولى هي انه في لو موفمون رياليست les auteurs كيحاولوا يبينوا لنا الواقع ما امكن بطريقه صادقه، بلا كذوب، بلا زواق، بدون لغه خشب. كيحاولوا يبينوا الحقيقه كما هي. كيقولوا لك بلي لا ليتيراتور او بيان هذوك لي رومان سي ان ميغوار دو لا سوسيتي، يعني داكشي اللي كيكتبوا هو مرآة ديال المجتمع في هذاك الوقت. كيوضح لنا كل شيء بطريقه حقيقيه. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه كاينه لوبجيكتيفيتي، كيكتبوا بطريقه موضوعيه. يعني الكاتب l'écrivain réaliste il met de côté sa subjectivité، يعني الموضوعيه كانت من les principes du réalisme. الحاجه الثالثه la littérature réaliste montre tous les catégories sociales، يعني كاع الطبقات الاجتماعيه كاينين في هذاك لو موفمون. لي بوفر، لي ريش، لي بورجوا، لي مينور، لي بروستيتوي، كاع الطبقات، كاع الناس، كلشي كاين. Les caractéristiques de l'écriture réaliste. Les caractéristiques aussi, on a trois choses à savoir. L'oula هو une description très détaillée، يعني كيوصفوا بالتدقيق داكشي اللي كيشوفوه، كيوصفوه بالتفاصيل، لي ديتاي ديال لي ديتاي. باغ اكزومبل في لو بير غوريو فاش كيوصف لينا اونوري دو بالزاك هذيك لا بونسيون فوكي اللي كان فيها لو بير غوريو، يعني كيدخل في واحد لو تكست طويل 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 ومفصل في الوصف ديال هذاك الفندق. الحاجه الثانيه هو ان فوكابولير تري ريش اي سبيسياليزي، الفوكابولير غني بالمفردات، غني بلي فيغور دو ستيل، غني اي لي ريش. الحاجه الثالثه هو ان كادر سباسيو تمبوريل كونكري دون لا رياليتي، يعني الجانب ديال الزمن والمكان هو حقيقي. ما كندويش على شي حاجه كي نيكزيست با، لا كندويو على شي حاجه كي اكزيست. باغ اكزومبل في لا كوري عندنا في لو دوزيام شابيتر Aristide de Rogan Sabati apparaît le lendemain du 2 décembre. و 2 décembre كان مرتبط بواحد الحدث في ذاك الوقت اللي هو لو كوديتا، الانقلاب ديال نابليون بونابرت في 1851. يعني هذاك الشيء غيال، وحتى المكان كان محدد في لو رومان اللي هو باري، وباري اللي اكزيست كاينه في الحقيقه. يعني كاين المكان والزمان هو حقيقي، وهذا الشيء اللي كيميز لو رياليزم بارابور لي زوتر كورون littéraire. دابا ندوزو لي زيكريفان اللي مشهورين واللي كانوا بريسك من لي شيف ou bien les fondateurs du réalisme. عندنا Honoré de Balzac est un auteur précurseur du réalisme. Honoré de Balzac راه بريسك هو كان مشهور في لو رياليزم وحتى في لو ناتوراليزم. Il se propose de représenter de la première moitié du 19e siècle dans la comédie humaine. On a de la comédie humaine, on a le père Goriot, on a la curée, même si la curée est le naturalisme. Il y a aussi Stendhal. Stendhal هو ما بين les écrivains المهمين، هو اللي كتب لنا le rouge et le noir 1830. On a aussi Flaubert qui a écrit Madame Bovary. Et finalement أخيرا عندنا Guy de Maupassant اللي كيتعتبر هو le chef du réalisme. alors كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ديال اليوم وتكونوا فهمتوا لي برينسيپ ديال لو رياليزم وداكشي اللي كيميزها على باقي لي موفمون ليتيرير. اللي باقي لكم هو انكم تكتبوا هاد الافكار هادو بالطريقه ديالكم،
والحاجه اللي مهمه وكنوصيكم عليها دائما هو اشاك كاركتيرستيك عطيتيه عطي عليه ان اكزومبل. قلتي ليه مثلا بلي لو ناتوراليزم باردون لو رياليزم كيوصف لنا الحقيقه، عطيه ان غومون اللي كتجلى فيه هاد لا فيريتي هادي ولا او بيان هاد لا بريزونطاسيون لا بلو فيديل. فاش كتدوي مثلا على اونوري دو بالزاك، عطي ان غومون على اونوري دو بالزاك، يعني لا جوستيفيكاسيون ضروريه